العباس رجع ليها، يا ابن مزبان يروض مهرة الخيال، يا ابو مصطفى وعزيز تصير لك ديوان، حيل حكاية الرجال، يا خلدون هذا الطبع بالشبوط يندل وين ردم الفال. كل الرجال رجال عدنها شيخ علي، مو كل الرجال رجال عدنها يا ابو مصطفى، ولا كل الزلم ينعرف معدنها. بعد يا خلدونك وبيها زلم تركض تشيل الطاح، بيت اللي يعاشرها نخلات العمام بيوم يلتمون، يتعوض الشايل والامور تهون. وانتم لون واحد مو شوية لون. او اهلا يربات الوالد، واحنا نزامط بيك اهلا يربات الوالد. شو تريد؟ شو تريد؟ احنا بخدمتك باقي باقي ان شاء الله بوجود ما ناسين احنا ولا مواقف. تعبان ابو خلدون، تعبان على الاسم، على الاسم، مو فقط بيت بيت الله شاهد على فراش الموت ويودي عامة. احنا سند وياكم، قوتنا وياكم، كل تردون احنا بخدمتكم وحاضرين. الله يسلمك.